السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. جالي النهارده تليفون 6 بلس. كان وقع من العميل. الشاشة اتكسرت او اتدشدشت مش اتكسرت. العميل راح لمحل، غير له الشاشة وجرب له شاشة تانية مكانها. لقى ان اللمس مش شغال. آه فقال له ان ده عيب اي سي تاتش، وهنغير اي سي تاتش ونشوف. فالفني مشكورا غير IC تاتش للعميل، وبعد كده التليفون بقى يقف على ابل لوجو وبيدي شكل غريب جدا. يعني ده التليفون، دي شاشة من عندي انا، شاشة تيست. هشغل التليفون. شايفين التليفون عامل ازاي؟ شايفين الخطوط دي يا شباب؟ شايفين الشاشة عمالة تدي حاجات غريبة ازاي؟ فالفني قال للعميل إن لأ، ده كده مش عيب اي سي تاتش، وإنه ما يقدرش يصلحه أو مش عارف التليفون فيه عيب إيه، وسلم التليفون للعميل. فأنا أول لما استلمت التليفون شيكت بالشاشة سليمة. شفت المنظر ده، فأول حاجة بعملها طبعا إن أنا بشيك تحت الميكروسكوب، أشوف البوردة أخبارها إيه. بالنظر كده لقيت إن في زي ما انتم شايفين سولدر بولز اهي قدامكم. السولدر بولز دي نتيجة الحرارة، انها حرارة كتير، بس عشان هو الفني اشتغل في اي سي تاتش من الناحية التانية. آه، فالسولدر بولز دي طلعت من تحت ال- الملفات دي. الملفات دي طلعت من تحتها السولدر بولز دي. طبعا انا وصلت الجهاز بالكمبيوتر. الكمبيوتر اتعرف على الجهاز، يعني الجهاز شغال. قلبت البوردة عشان اشيك على اي سي تاتش، وكانت الصدمة. شوف اي سي تاتش اللي الفني يركبه، ونشوف الشغل اللي هو عمله هنا. مبدئيا لقيت ان اي سي الواي فاي متشال منه الاندر فيل، يعني اي سي الواي فاي ده اتغير. الله اعلم هل حتى الاي سي جديد، الاي سي اللي راكب ده جديد، مش هو الاي سي الاصلي بتاع التليفون. الله اعلم هل الفني وهو شغال في اي سي تاتش اتضرر اي سي الواي فاي واضطر ان هو يغيره. يعني اي سي الواي فاي حساس من الحرارة وممكن يفصل الجهاز باور تماما. الله اعلم هل الجهاز كان فيه عيب واي فاي قبل كده والزبون صلحه. الله اعلم. احنا هنروح دلوقتي بس نشوف اي سي التاتش الفني غيره. مبدئيا اول حاجه لاحظتها ان في هنا بريدج، وهنا بريدج تاني اهو. آه، طبعا هنا المفروض فيه ملفات مش بريدجات. ف يعني انا احساسي بيقول ان الجهاز ده آه، اتكعبل مع الفني اللي كان بيحاول يصلحه. بس اللي صدمني اكتر، اللي صدمني فعلا، ان شايفين اي سي تاتش يا شباب. سيبكم من الكسور الصغيرة دي مش يعني مش it's not a big deal، يعني مش هي دي الفكرة اللي أنا بوريها لكم. أي حد شايف حاجة غلط في الأي سي
اي حد شغال في المجال بتاعنا بيغير اي سيهات تاتش بكترة هياخد باله اي سي راكب بالعكس. مش الدليل بتاع الاي سي ده، النقطة دي المفروض مكانها هنا مش هنا. يعني الباشا اللي غير الاي سي ركب الاي سي بالعكس. عرفتوا انا ليه بنتقد الفنيين اللي موجودين حاليا في السوق؟ غلطة ما تتعملش، غلطة ما تتعملش خالص يعني. انا اول حاجة فكرت فيها اول لما جاني الجهاز انا قلت هشيل ايسين التاتش خالص. الجهاز المفروض هيشتغل من غيرهم. قلت هشيل الايسين واشوف الجهاز هيعمل ايه، هيجيب بيانات ولا لا. لان عيب البيانات ده بيحصل من ايسيات التاتش. ساعات ممكن الاي سي بيكون بايظ او في شورت او حاجة. فانا قلت هشيل الاي سيين، واول لما جيت اشيل الاي سي شفت المنظر ده قلت لا ده لازم يتعمل فيديو، ده لازم يتعمل حفلة. هنشوف بقى تحت الاي سي كمان الدنيا عاملة ازاي. انا يعني ما شيلش الاي سي، انا قلت اعمل الفيديو الاول معاكم ونشوف مع بعض. ما تيجوا نشوف. على رأي ابراهيم نصر زكية زكريا، ما تيجوا نشوف. اتحرك اهو. تمام. بسم الله ما شاء الله. طيب، عن كمية الرجول اللي مفصولة. طبعا المقاومة دي مش عارف شايفينها ولا لأ. لحظة واحدة. المقاومة دي أنا شايف إنها متضررة بشكل كبير، أو مش واصلها قصدير من الجنب ده. آه، فهاخد بالي منها، هحطها في دماغي. طبعا هنا هو عامل حافر للجامبر بتاع اي سي تاتش، حفر غويط جدا، حفر جوه البوردة نفسها. بس انا لما شلت الاي سي ما لقيتش الجامبر. الله اعلم هل الجامبر اتشال معايا ولا لا. ده لانه مش حاطط مادة اليو في سولدر ماسك عشان تمسك الجامبر. واول نقطة دي ار دي متشالة، مش مشكلة. والنقط دي اللي متشالة not connected، مفيش اي مشكلة. طيب، هجرب دلوقتي يا شباب البوردة هتجيب بيانات مظبوطة ولا لأ. متهيألي إنها لو العيب بس إن الأي سي متهيألي إنها هتجيب بيانات. وبعدين لو الجهاز اشتغل نظامي هنرجع نصلح العك اللي معمول في التليفون ده، ونغير للزبون شاشة. أنا بركب الشاشة بتاعتي. دايما يا شباب لما تيجوا تركبوا الشاشة لازم البطارية تكون مفصولة. نوصل البطارية ونقول بسم الله. الشاشة اشتغلت نظامي، والجهاز متهيألي هيشتغل نظامي. الموضوع كله إن الأي سي راكب بالعكس. أحب أشكر الفني اللي اشتغل في الجهاز ده قبل مني، آه إن هو عرف الزبون عليا، وإنه بعت لي فلوس سهلة جدا يعني. الموضوع مش محتاج أكتر من إنك تكون حافظ البورد بتاعت التليفونات اللي أنت شغال فيها، وزي ما قلت تكون عينك مدربة إنها تلقط الأخطاء، وتبقى عارف أنت هتروح تشتغل في البورد ده بالظبط. يلا افتح. تمام، جاهز صفر، مفيش أي مشكلة. آه
هنشبلن الاي سي ونعمل الجامبر ونغير الشاشة وانتهى الموضوع. الغريب في الموضوع ان المكان اللي جاي منه التليفون، يعني الزبون قال لي ان هو وداه للمكان عند فلان الفلاني. الغريب في الموضوع ان المكان ده مشهور وله اسم، يعني مكان مشهور وله اسم ويطلع منه غلطة زي دي، حاجة تحزن فعلا. هشيل رجول الاي سي. انا والله يا شباب مش بكرر نفس الفيديوهات ولا حاجة، بس هي يعني على حسب ما الاجهزة بتجيلي وبيكون في حاجة مهمة عايز اتكلم فيها او اقولها. يعني انا قبل كده عملت عيب اي سي اضاءة، وتاني فيديو نزلته بعديه برضو كان عيب اي سي اضاءة، اللي هو الايفون 6 اللي كان فاصل باور. حظكم ان التليفون فاصل باور من دايرة الاضاءة برضو، لكن انا مش حابب ان انا اكرر الموضوع يعني. انا عايز عيوب جديدة علشان اوريكم حاجات جديدة، بس النصيب بقى ان الجهاز ده يطلع عيبه اي سي تاتش مش اي سي بيانات. انا صدمت يعني، صدمت ان ممكن حد يغلط غلطة زي دي. ناخد بالنا يا شباب ان الرجل الارضي دي، الرجل الاولانية الارضي دي، لما اعمل الجامبر اتاكد واقيس ممانعة الجامبر، المفروض ان هو ما يدينيش ارضي، لان الجامبر ده مش واصل مع الارضي. فبس اتاكد بعد ما اعمل الجامبر ان هو مش واصل مع الارضي، لان زي ما قلت لكم الحفرة اللي الفني حفرها غويطة شوية، فممكن يكون لمس طبقتين في البوردة مع بعض وعمل internal short في البوردة. تمام. انا هقيس دلوقتي ممانعة البوينت اللي انا باخد منها الجامبر، واصلة بالارضي ولا لا. لا، عطياني ممانعة مظبوطة مش واصلة بالارضي. يعني بص الارضي جنبيها على طول يا شباب اهو. فلما اعمل جامبر اخد بالي جدا علشان ما يحصلش اي تماس. الجامبر واير
همسك السلك بتاعي زي ما قلت لكم يا شباب، كل واحد يعمل الجامبر بالطريقة اللي تريحه. اللي عايز يعمله دايركت يعمله، واللي عايز يعمله لافف من فوق المكثف يعمله. انا بفضل ان انا اعمله بالطريقة دي. اهو، مخليش فيه زيادات في الجامبر يا شباب، مخليش فيه اي زيادات عشان يعني المكان صغير جدا. آه تحت الاي سي المكان صغير جدا. من كام يوم شفت فيديو على الفيسبوك لواحد بيعمل الجامبر في الاي سي ذات نفسه، وبعد كده بيركب الاي سي. يعني كان نفسي اقول له ودنك منين يا جحا، ودنك منين؟ ليه تعمل الجامبر في الاي سي نفسه وترجع تركب الاي سي بالجامبر في التليفون؟ ودنك منين يا جحا؟ تمام. الموضوع مش واضح معاكم اهو، كده كده تمام. اوكي، هحط السولدر ماسك. انا عايز اقول لكم ان الجهاز ده، يعني اولا انا محظوظ ان جالي عيب اكتشفته بمنتهى السهولة. الزبون محظوظ انه بعد ما تليفونه وقع وراح لفني واشتغل فيه والكلام ده كله جهازه هيتصلح. الفني اللي اشتغل في الجهاز ده كمان هو كمان محظوظ ان التليفون يعني بعد تركيب الاي سي بالمشقلب ده ما ماتش في ايده، وان الزبون كان محترم يعني ما اتكلمش معاه لما عطاله التليفون بالمنظر ده. يعني الزبون شاف التليفون وهو شغال في الاول بس التاتش ما كانش شغال، وبعد ما الفني ركب الاي سي الزبون شاف التليفون بالمنظر ده، ففعلا زبون محترم ان هو ما اتكلمش معاك وما دفعكش تمن وما ما عملش معاك مشكله انك انت السبب اللي خربت له جهازه يعني او بوظت له جهازه. اوكي، فولدر ماسك تمام. انضف مكان ما انا الكورة الكبيرة دي كمان ارضي. في ناس طلبت مني اني اعمل لايف ستريم. انا نفسي والله آه، الموضوع هيبقى اسهل من ان انا اعمل فيديو اقعد امنتج واقص والزق والكلام ده. هيبقى اسهل كتير. انا طبعا مفيش حاجه ان انا اخبيها، بس يعني انا ممكن ابقى قاعد ويدخل عندي زبون يتكلم معايا، فبضطر ان انا اقص المحادثه عشان الفيديو ما يبقاش طويل. بس انا شايف ان انا لو عملت لايف ستريم حاليا الموضوع هيبقى فاشل، لان القناه لسه صغيره جدا. يا دوبك
أول امبارح وصلنا 1000 مشترك، النهاردة 1007. الناس بتبتدي تتعرف على القناة شوية بشوية، فساعدوني إن القناة تكبر، وبعد كده هتبقى كل الفيديوهات لايف ستريم، بحيث اللي عايز يسأل على حاجة في وقتها يسأل. إنما حاليا أنا لو عملت لايف ستريم مش هلاقي غير 2 3 هما اللي موجودين وبيسألوا. نوطي الهوا. بسم الله. طيب، باظت الشغلانة، كويس إنها باظت علشان أوريكم إزاي نصححها بالكتر. شيلنا الزيادات، خلي بالنا إن إحنا لو نعمل الموضوع ده نعمله والشابلونة سخنة، لأن لو عملت اللي أنا عملته ده والشابلونة باردة والقصدير بارد، أنا هخلع البوينت من على الاي سي نفسه. فأنا بعمل الموضوع ده والشابلونة سخنة. تمام، ونعيد عليها. تمام. اوكي يا شباب، يا سنة فلكس. ونعيد عليها بحرارة تاني عشان الكورة تطلع بيرفكت. تمام، استنى عليها كده ثانيتين بس، البورد القصدير ينشف ونزقها كده وهي سخنة، والفلكس لسه سخن، عشان لو الفلكس نشف هيخليها تطلع بصعوبة. اوكي. تمام. تمام. نجيب البورد ونركب الاي سي بالاتجاه بقى الصح. المقاومة اللي أنا قلت لكم عليها يا شباب إنها فيها رجل شايفها إنها فاصلة، هديها نقطة فلكس كده، وهحاول إن أنا بشوية قصدية كده على سن الكاوية بس ألمسها عشان إيه تمسك كويس. تمام كده. طبعا البريدجين اللي تحت دول صراحة مش فاكر كانوا بتوع إيه، إن مفيش مجاليش يعني أي عطل منهم
ابدا. بقالي فترة طويلة جدا يعني شوف الايفون 6 وال6 بلس بقالهم فترة طويلة جدا في السوق، ما جاليش اي عطل له علاقة بالملفين دول. عشان كده انا مش فاكر هما بتوع ايه بالظبط، بس طبعا المنظر ده ما يرضينيش. فانا هشيل الجمبرين اللي معمولين دول، وهاخد من اي بورد عندي الملفين واركبهم، بس بعد ما اتاكد ان التاتش اشتغل، وبعد ما اخلص الفيديو علشان ما اطولش عليكم. تمام، نجرب. استنى على البوردة تبرد شوية. بسم الله. يا ريت الاي سي يعمل لي خدمة ويطلع شغال ما يطلعش بايظ، لأن لو شغلت دلوقتي وما لقيتش تاتش هغير الاي سي بتاع التاتش الأسود. بسم الله. هم. هم. التاتش مش هيكون شغال يا شباب، لأن في خطوط قدامي باينة في الشاشة، انتوا ممكن تكونوا مش شايفينها. الخطوط دي نتيجة ان التاتش اي سي ده نفسه فيه مشكلة، فانا هحتاج ان انا اغير التاتش اي سي باي سي تاني. والجهاز فتح طبعا زي ما توقعت ان اللمس مش شغال، لان اي سي التاتش نفسه هو اللي بايظ. طيب، هغير اي سي تاتش تاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ زي ما انتم شايفين الفيديو ده اتصور على مرتين، ما بينهم تقريبا 4 أو 5 أيام. هو بس صادف إن أنا لابس نفس التيشيرت يعني. الجهاز ال6 بلس ده، آه، كلمة طلع عيني دي حاجة بسيطة جدا، وهتشوفوا طلع عيني ليه. طبعا زي ما انتم شفتوا أنا لقيت اي سي التاتش راكب في الجهاز بالمشقلب. عدلت الاي سي. الجهاز برضه التاتش ما اشتغلش، وكان فيه خطوط كده بطول الشاشة كلها. غيرت الاي سي باي سي تاني، برضه للأسف ما اشتغلش. غيرت الاي سي باي سي تالت، برضه ما اشتغلش. آه، قست بقى فولتات التاتش، فولت فولت ومكثف مكثف ومقاومة مقاومة. لقيت إن في فولت المفروض إن هو قيمته 14 فولت مش موجود. آه، قست ممانعات الأرجل بتاعة الاي سي كلها
كان قصة كبيرة جدا لحد ما وصلت للعيب. وبعد ما شغلت التليفون والتاتش اشتغل، لقيت ان التاتش شوية يشتغل وشوية يقف. لما اضغط على لما اضغط على التليفون التاتش يشتغل، لما اشيل ايدي التاتش يقف. طيب العيب ده يعني عيب الجامبر اللي انا عامله اوريدي. فقلت يعني سبحان الله، ممكن يكون الجامبر مش لاحم في الاي سي. فشلت الاي سي تاني وعملت الجامبر تاني وركبت، برضه للاسف نفس العيب. لحد ما اخدت بالي ان الاي سي ان التليفون، زي ما انتوا عارفين، زي ما انا قلت لكم، كان في شغل في اي سي الواي فاي، وكان في شغل في اي سي الكاميرا. فالفني اللي كان شغال، خليني اوريكم احسن. دي بوردة مثلا ايفون 6. اوكي، دي بوردة سكراب، يعني مش انا بشرح عليها بس. شايفين يا شباب الاندر فيل ده؟ الاندر فيل ده معمول علشان يمسك المكثفات والمقاومات دي وحماية ليها والكلام ده كله. لما انت حضرتك تسخن الجنب التاني من البوردة والحرارة تزيد منك ودرجة حرارة البوردة ترتفع، او لما تيجي تغير اي سي كاميرا مثلا مكانه هنا وانت سايب الاندرفيل ده مكانه، الاندرفيل هيتمدد وهيكبر وهيخلي المكثفات والمقاومات والدايودز والزينر دايودز كلها تتحرك من اماكنها. في منها اللي هيفصل، في منها اللي هيبقى بيلمس وبيشتغل. وعايز اقول لكم يا شباب ان الاندرفيل ده يعني عشان تشيله وتثبت القطع دي ما بعد ما هي اتحركت من مكانها اوريدي وبقت سايبة، ده يعني نايت مير، يعني كابوس، كابوس والله. انا للاسف ما قدرتش اصور العملية لانها اخدت مني اكتر من 4 ساعات شغل متواصل، والتليفون قعد عندي 4 أو 5 أيام، لأن كان محتاج إن يكون أنا بالي رايق ومودي حلو علشان أعمل اللي انتوا شايفينه ده، علشان أنضف الأندرفيل من على المكونات دي كلها، وأشيل المكونات اللي ناقصة وأجيبها من تليفون تاني أركبها في التليفون ده. أقسم بالله كابوس، كابوس. أنا فيا طبع وحش جدا، فيا طبع وحش جدا، وهو إن لما تليفون آه يعني بيبقى تصليحه صعب، آه التليفون ده بيتحداني أكتر. يعني التليفون الصعب بيتحداني بقى، بيخلي الموضوع كأنه شخصي ما بيني وما بينه، اللي هو لأ يعني هصلحك. شايفين يا شباب؟ أكيد الفنيين الممارسين وبقالهم فترة عارفين صعوبة الموضوع ده عامل ازاي، انك تشيل الاندرفيل من حوالين القطع وتثبت القطع من اول وجديد. حاجة صعبة جدا، لكن النتيجة كانت الحمد لله كويسة. ان التليفون اشتغل وان التاتش اشتغل بشكل ستيبل، يعني ما بقاش يفصل ويرجع يشتغل تاني بمزاجه لما اضغط عليه. لا، دلوقتي على طول من غير اي ضغط التاتش شغال، مفيش مشكلة.
الكاميرا شغالة طبعا. المكثفات والمقاومات دي فيهم حاجات كتير مسؤولة عن الكاميرا. الحساس شغال، الواي فاي شغال، الحمد لله كل حاجة في التليفون شغالة. طبعا أنا آسف جدا لأن أنا بكلمكم دلوقتي وأنا مرهق. بس أنا حبيت إن أنا أنهي الفيديو علشان أنزله وتستفيدوا منه. لأن بشوف ناس كتير جدا بتعمل تعليقات، بتعمل بوستات آسف على الفيس وعلى المنتديات: أنا جالي تليفون آيفون 6 بلس، غيرت اي سي تاتش، حصل فيه العيب الفلاني. وتلاقي الإجابات كل إجابة رايحة في ناحية غير التانية خالص، ومفيش أي أساس من الصحة. يا أخي أنت، أنا مش فاهم أنت الناس غاوية تتوه بعضها ليه؟ أنت واحد، يعني أنا واحد من الناس لمّا حد بيسألني عن مشكلة، باقول له أنا ما أقدرش أقول لك حل المشكلة دي 100% إلا لمّا يكون التليفون على ترابيزة الصيانة بتاعتي وأشوفه بنفسي وأفحصه بنفسي. إنما أنا على الفيسبوك ما أقدرش أفحص تليفون. أخش ألاقي واحد كاتب عن مشكلة كان بالضبط كده، iPhone 6 plus، كان في مشكلة IC touch، بعد ما غيّرت الIC حصل كذا. تلاقي واحد بيقول له ده IC شحن 100%. يا أخي 100% إيه؟ 100% إيه؟ حرام عليكم يا جدعان، حرام عليكم، مش كده يعني. أنا فعلًا باتعصب من الموضوع ده جدًا، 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 وعشان كده أنا عملت القناة دي. ده كله كذب وكله كلام فاضي. IC شحن إيه اللي له علاقة بIC touch؟ أنت اشتغلت في المنطقة الفلانية، يوم ما هيحصل عيب يا هيبقى في نفس المنطقة يا في ضهر البوردة. إيه اللي جاب IC الشحن في الموضوع؟ متأسف والله يا شباب، ما أقصدش إن أنا أبين لكم الجانب العصبي من شخصيتي، بس الموضوع فعلا مستفز. لو هنيجي نبص على التليفون، ادي التليفون. شايفين كده ولا لأ؟ واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة. تمام. التاتش شغال. الكاميرا الكاميرا الخلفية شغالة، والكاميرا الأمامية شغالة أهو، شايفيني. والواي فاي شغال. هو بس أنا مش مركب الأنتنات فمش جايب شبكة لسه. تمام يا شباب. إذا أنت شغال في حاجة وحصل معاك أي مشكلة تانية غير العيب الأصلي اللي أنت شغال فيه، دور في نفس نطاق المكان اللي أنت كنت شغال فيه أو في الجنب التاني من البوردة. متسمعش كلام لحد، متسألش على الفيسبوك، متسألش على المنتديات. باظ منك تليفون، خده وروح لحد فاهم. إنما أنت مش عارف وتسأل واحد مش عارف وتاخد منه إجابته على إن هي الصح، دي مصيبة، دي مصيبة. باعتذر إن أنا مش قادر أرد على كمية الرسايل اللي بتجيلي على الفيسبوك. يعني بسم الله ما شاء الله في خلال اليومين اللي فاتوا حوالي 1000 إضافة. وكل إضافة في ناس بتبعت لي مجاملات جميلة جدا، بترفع من روحي المعنوية. أنا بشكركم جدا. وفي ناس بتبعت استفسارات، اللي بقدر أرد عليه في ساعتها برد عليه، واللي مش بقدر يعني وقت ما بكون فاضي برد عليه. فأنا بعتذر إن أنا وقتي مشغول شوية زي ما انتم شايفين. جهاز زي ده يعني استنفذ كل طاقتي. آه، وزي ما قلت الأدوات والتولز عليها عامل كبير جدا في نجاح العملية. يعني بدون ميكروسكوب مستحيل مستحيل مستحيل
مستحيل، مفيش فني يقدر يعمل العيب ده بدون ميكروسكوب. التليفون ده كان لا يمكن يتصلح أبدا إلا عن طريق ميكروسكوب، وإن الفني يكون فاهم هو بيعمل إيه. طبعا الأدوات كلها زي ما قلت في صندوق الوصف. أتمنى إن انتوا تكونوا يعني استفدتوا من الفيديو ده واستفدتوا من المعلومات اللي فيه. بشكركم جدا، وإلى اللقاء في فيديو تاني قريبا إن شاء الله. مع السلامة.